بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. إذا هذا شارع double voie، هو فيه المواصلات، كلشي قريب لك، كلشي قريب. هانتوما كتشوفوا الإقامة هي هذه. إذا ال calme هنا، الناس حاطين الماطر ديالهم، كاين العساس، حاطين الطوموبيلات، ما كاينش إشكال. إقامة محروسة ولا نقولوا حنا fermée. هانتوما غتلقى تشوفوا بأن عندها الباب ديالها، ها هو باب كبير الإقامة. إذا ها الشارع كلشي قريب لك. إذا ها الباب هذا ديال الإقامة كاملة. إقامة كاينة في الوسط واحد الجردة هي زويونة. إذا لا عندك الدراري، ها الدراري يلعبوا هنا في أمن وأمان، ما كاينش إشكال. لاحظوا تبارك الله غزالة، النقا، الجردة تا هي موالين هاد الإقامة مكلفين بها، يعني ما كاينش داك الوساخ، كاين نقاوة تبارك الله. الأزهار، يعني هادي عاد تصورات. إذا الفيديو مازال جديد، تصور في هاد شهر 8. نتوما تبارك الله. إذا الإقامة نقية صراحة. إذا هنا إذا ندخلو للعمارة فين كاينة البارتما ديالنا. بارتما غزالة متولة كبيرة. فيها 4 ديال الغرف، مطبخ وحمام مستقل على المرحاض، يعني داكشي تبارك الله غزالة. وكاين l'ascenseur. إذا واخا الطابق، إذا البارتما راه جات في الطابق الأول، أو عفوا في الطابق الثاني. إذا جات في الطابق الثاني، لكن كاين المصعد ها هو. إذا الناس اللي كضرهم يعني الركابين، الناس الكبار، ما كاينش إشكال، ها هو l'ascenseur، ما عندكش مشكل. إذا هاد الدروج هما هادو، والبارتما ديالنا هي هادي. ندخلو نشوفو على بركة الله. الإشارة فمولاها باغي يبيع، وباغي يبيع بالمعقول، والسيد معقول باغي يسهل حتى البيع، يعني كاين الثمن وغيكون إن شاء الله ثمن قابل للنقاش، وإن شاء الله غادي يسهل لكم البيع اللي باغي يشري. إذا هنا أول حاجة كاين الصالون، كاين هذا ال séjour، ها هو séjour كبير تبارك الله. إذا الصالون ها هو. لاحظوا finition غزالة تبارك الله. إذا مولاها راه هز الأثاث لأن باغي يبيع، automatiquement راه هز الأثاث. راه كنهضروا على البارتما فيها 90 متر، إذا 90 متر تبارك الله. إذا ها هي كطل هنا على ها هما الجردة اللي كنا كنصورو. إشارة فماشي أنا اللي صورتها، فمولاها هو اللي صورها، وصورنا صور يعني فيديو زوين تبارك الله، يعني باين واضح. لاحظوا واضح، أمور واضحة، كلشي فيه واضح. واللي غيتواصل معايا الله يجازيكم بخير فقط عبر الواتساب. اللي بغى يحط عندي شي حاجة، يعني اللي بغى يحط عندي شي بارتما سواء الكرا ولا البيع، فيتعامل معايا في الواتساب. لكن اللي بغى معلومات ديال هاد البارتما فالرقم راكم شفتوه في اول فيديو، راه كاين في اخر الفيديو. واللي عنده شي بارتما باغي يكريها ولا باغي يبيع فيتواصل معايا عبر الواتساب ونعاونوه في البيع ديالها. اذا هذه الطواليط ها هي هنايا، التسنيدقه نخبعو فيها المسائل ما كنحتاجوش اليوميه، بلاصه ديال الوضوء، بارتما متيوله. هنايا هذه ماريو تا هو، ني كامله مكموله تبارك الله هاد البارتما. غزاله تبارك الله البارتما. إذا نزيدو هنا الغرفة الأولى. اذا هذا projet ديال برطمات هنايا في هذه المنطقه، راه البرطمات راهم شفتوه من لهيه. اذا هنا غيكون حتى هو projet. كوزينه ها هي تبارك الله كبيره، كوزينه فيها غرفه. اذا ها الكوزينة والغرفة هي اللي كنا فيها. بلاكارات من الفوق ومن التحت. ها انتم، ها الغرفة هي هادي. تلاحظوا ال finition. هذه غرفة أخرى. إذا نتوما كتشوفوا باش نعطيكم المعلومات باش تكون الأمور واضحة. إذا فهاد الشقة للبيع في الدار البيضاء في الولفة، جات قريبة للسبيطار ديال الحي الحسني، وقريبة للطريق ديال أزمور، قريبة لعين الدياب. إقامة كما شفتوا بالمصعد، إقامة مغلقة كما لاحظتوا. كاين هنايا بروجيات أخرين غادي يكونوا هنايا ديال إقامات. المساحة ديال البارتما 90 متر، جات في الطابق الثاني، وكاين l'ascenseur راكم شفتوه. إذا هذه غرفة أخرى، والثمن هو 70 مليون قابل للنقاش، 70 مليون قابل للنقاش. والرقم اللي شفتوه في الفيديو فهو رقم ديال مول هاد البارتما، تواصلوا معاه يعطيكم مزيد من المعلومات. هانتوما كاع الغرف تقريبا كاملين اذا بالبلاكارات. هانتوما هي غرفة en face مع غرفة، اضافة الى الغرفة اللي كاينة في الكوزينة، اضافة الى الصالون وال séjour. يعني بارتما تبارك الله كبيرة. اذا في الاخير ما بقى لنا الا نودعكم على امل اللقاء بكم في فيديو قادم ان شاء الله. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى فرصة قادمة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.